محمد كيسيق لنا. الافضل تتفاداها. لا، هكا العشوب فيها بزاف، يقدر هكا يتبولا شي حاجه. من الاحسن بنادم حتى من الافضل تتفاداها، واه. وتاكل هذيك الساعات مزيانه. لا بزاف راه كدير. هذا دليل، شوف، هذا دليل على، بلاتي غزلان، بلاتي، هانتم، هذا دليل على ان دكا، وش من دكا. خصك انت. شنو بغيتي؟ اول جنيه ديال العرصه هذا العام سنة. باش نستغناو عليها والو. ولا بد، راه ما تقولش راك مغدي وما تقول. هذه اكله ساهله مهله، انا كتعجبني ندير على الكارون دغيا. صباح النور والفرح والسرور والسعاده، هاكي صبحتي يا مدام. صباح الخير. لاباس عليك؟ لاباس. بخير، هانيه. الحمد لله، شكرا لله. صباح الخير عليكم مشاهدين ديالنا العزازي، كيف بقيتو؟ مزيانين؟ كي دايرين مع هاد الحراره؟ نموت نموت نموت. الحمد لله عليها، الحمد لله، شكرا. نتمنى لكم ان شاء الله تكونوا مزيانين وبخير على خير وصحتكم مزيانه ان شاء الله يا ربي. ولا لا غزلان، على الصباح صبحت كتصايبنا واحد الشهيوه، شنو هي هاد الشهيوه؟ ايوا، المشاهدين عارفينها، ديما نشارك معاها حين طلوا. البنات راه معروفين بيه، حنا جباله معروفين بحين طلوا، ضروري مرة مرة كنعملوه، اللي هو طحين الحمص، ديك الحمص الكحل ماشي الابيض الكبير، ديك الحمص الرقيق يكون صغيور وكيكون كحل، كنطحنوه وكنديروا به هو هذا الطحين ديالو، كنديروا به حين طلوا مع غير مع شوية المليحه وشي جوج بيضات ولا ثلاثة على حساب وصافي، وكنعملوه ان شاء الله في الزويته. شوف ما شاء الله، هذا راه صحي بزاف، راه كيديروه حتى النفسات، الناس اللي الله كيولدوا كيعملوه لهم هنايا، مزيان بزاف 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 بزاف. كنعملوه كحيحات صغارين ولا كبارين على حساب. شحال هادي انا مدام العقل العزيزة الله يرحمها مسكينه كانت كتعمل كحه كبيرة ما فيها ما يبقى يقرص واحدة مورا واحده. كحه كبيرة وتقسمها، واه. هي كانوا كيعملوا كحه كبيرة وصافي وهني راسهم. حنا دابا راكم عارفين شوية البريستيج، شوية كنبغيو نزوقوا شوية، كنعملوا على هذا الشكل هذا، كيجيو كحيحات هكا دايرين. هذه اكله ساهله مهله، انا كتعجبني ندير على الكارون دغيا كيسربيني، كيجي فيه مزيونه. الناس اللي ما عندهمش الكارون يعملوها غير على البوطه، راه بعض المرات كنعملوها حتى حنا غير على البوطه. ها واحد طالو ديالنا وجد ما شاء الله، يا سلام، عطاك الله الصحة، عطاك الله البدن. غنساليه قبل ما نوصلو للطابلة، واعر ما شاء الله. درتي شوية الزعتر يا مذاق هائل ما شاء الله تبارك الله، والله العظيم يا سلام الرطب، وخصوصا واش كديروا دابا في الصباح وكيبقى العشية، كيبقى العشية كيرجع رطب، كيرجع رطب واحد المذاق هائل، كيرجع لذيذ. محمد كيسيق لنا. بطبيعة الحال بعد دابا ما سقينا شوية، عفوا صبغنا شي شوية، مازال دابا نشاركوا معكم بالشكل النهائي ان شاء الله، نعمل لهم شي جولة ان شاء الله. ضروري نلقاو لهم شي جولة ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله يا رب. نقادوا المسائل. دابا ضروري يكون في الصباح هكا ملي كنساليو الشغل باش ان شاء الله نتغداو مزيانين. اييه نتغداو في البرودة. ها انتم ما شاء الله تبارك الله. هذا الحبيق ديالنا سلمية صفوان راه هو بومه، المهم صفوان الغزال، حيد حيد اولدي حيد. ضروري نبردوا الدنيا هكا وفي نفس الوقت متبقاش الغبرة وتبقى الدنيا نقية ياك. ولا بد. ها محمد روي ديك الخاص راه هو يبس. تلعشيه تلعشيه. شنو خصك انت؟ شنو بغيتي؟ الماء. العين عين. على بركة الله. بزاف ديال الإخوان غزلان كيسولونا على الخلطة العجيبة، الخلطة الرائعة، الخلطة المتميزة ديال العيالات اللي هي خلطة زيادة الوزن، ولكن بزاف ديال الناس كيقول لك كيفاش نتوما كتصايبوا زيادة الوزن وغزلان ما كتبغيش. زعما يكون عندها في زيادة في الوزن. راه تبارك الله انا راه فيا شحال كنوزن فيه، راه 65 كيلو، ما نقدرش نزيد اكثر، خصوصا في هذا العيد وصلت ل 65. من طبيعة الحال هادشي كتبقى حرية اختيار الانسان، كل واحد كاين اللي كيبغي يزيد في الوزن، كاين اللي ما كيبغيش يزيد في الوزن. انا ما كنبغيش ناكلها، قليل. أي. من طبيعة الحال. كاين ناكلو نزيد، ولكن انا صراحة ما كيعجبني ديك الغلط بزاف. صافي، 65 راه كافيه بالنسبة لي. انا اصلا ما كنبغيش نطلع فوق 60، راه دابا طلعت فوق 60 تبارك الله. اييه، ما شاء الله. هذه كنصاوبوها. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. من بعد ما تنقاو العشوب مزيان وطحنوا مخلطين، ما شاء الله تبارك الله، دابا لاله غزلان بات غربلات، لان ضروري ولا بد يعني النظافة والنقاوه باش الواحد ضروري، المعقول كيدوم وكيدوم مولاه. هادو حبوب اللقاح مطحونين، كيتعتبروا اقوى مضاد حيوي في الكون، ما شاء الله تبارك الله. حنا ما كنديروش كمية كثيره، كل حاجة كدير لها القياس باش حتى شي واحد ما تضرو، ولا شي واحد مثلا يكون عنده شي حاجة وتضرو. يعني كنديروا كل شيء بالقياس، كل شيء مضبوط على حقه وطريقه، ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله. الحاجة الاساسية واللي مهمة هي زيت الزيتون الطبيعية الحرة البلديه. زيت تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله، يا سلام. باش هكا العسل بوحده راه كتبقى الصح، ضروري خص الزيت. اييه، دابا العسل الحرة الاصلية معروف عليها يعني كتبلور فاش مثلا كتكون باردة، يعني كتوصل الوقيته ديال البرد اولا كدار في شي بلاصة اللي فيها الرطوبة عالية كتبلور، يعني كتجمد. داكشي علاش كنخلطو حنا بالزيت وبالعسل كيف ما غتشوف. ها هي تبارك الله. ها هي. الدمعة. تبارك الدمعة. الله. الدمعة، ما شاء الله تبارك الله. الدمعة. الأعشاب. هذه ديال الاعشاب، ما شاء الله تبارك الله. ها هي، ما شاء الله ما شاء الله، الخير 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 الخير، اللهم كنعملو زد العسل وبارك. الحرة هكا باش كتكمل المنافع، اما اللي عملت العسل اخرى ولا شي حاجة ماشي طبيعية بحال كضرب كلشي في طبيعة ال zéro. الحال، يعني خلطة متكاملة ومتجانسة. نبيعو حنا غير 10 محمد القراعي يكون مزيانين. الله يخلف، حسن من 100، واه ما شاء الله. دابا لاله غزلان على غنخلط بركة لنا. الله. ما بسم شاء الله، على تبارك بركة الله، ضروري بسم الله. ما شاء الله. دابا هي نخلطو الخلطة هادشي ديالنا. مزيان، هاد المكونات. كونوا متاكدين 1,000,000,000% ان هذه الخلطة فعاله باذن الله السميع العليم، وكتاكلوا شي حاجة bien nettoyée، نقيه، مصيبة على حقها وطريقها، يعني ما شاء الله ما شاء الله. داكشي اللي كنبغيوه لراسنا يعني راه كنبغيوه للناس، لان هادشي هذا كيمتهنوه بزاف ديال الناس، ولكن ما شاء الله وصافي، يعني صعيب باش الواحد يصفي، لذلك النظافة هي الاولى، والصفو كيدوم كيدوم مولاي. كديري لا غزلان. بصح بزاف البنات كيقولوا لي واش صالحه للدراري الصغار. انا صافي راه كياكلها، غير دابا جا هز معلقه وكلا. داكشي اللي كاين. وكيسولوا كذلك واش صالحه للمراة الحامل والمراة المرضع. لا، المرضع صالحه على حيت اعشاب طبيعية ما غدير لا هي لا ال bébé. والحامل بالنسبة للحامل من الافضل تتفاداها. الأفضل لا، هكا العشوب فيها بزاف، يقدر هكا يتبوا شي حاجه. من الاحسن بنادم حتى من تولد إن الافضل شاء الله تتفاداها، واه. وتاكل هذيك الساعات مزيانه. لا بزاف راه كدير الحليب بالنسبة للناس اللي كيرضعوا. الله يعطيك الصحه. هنا ما شاء الله تبارك الله، من طبيعة الحال راه كيف ما شفتوها في الاول مطحونه، راه مطحون اللوز، مطحون الكركاع، مطحون l'acajou، ولكن كنزيدوها شي شوية بحال هكا كيبقى هكاك ما شاء الله تبارك الله. عاد نزيدو نميلونجيوها مزيان. ان شاء الله يا ربي. ما شاء الله تبارك الله، شوفوا كيه شيشة روعه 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 روعه. هذا دليل، شوف هذا دليل على بلاتي غزلان بلاتي، هانتوما هذا دليل على ان العشوب منقيين مزيان. دابا فاش ما كيكونوش العشوب منقيين مزيان كيكون داكشي كله شطاب، كله عواد، كله هذا، ولكن هذا دليل على ان العشوب وداكشي منيطويين مزيان ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله ما شاء الله. كتشهي. يا سلام. ها هي الخلطة ديالنا واجدة تبارك الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك، عامرة بالقريعات ما شاء الله تبارك الله. اللي بغى يتواصل معنا التوصيل داخل وخارج ارض الوطن ما شاء الله تبارك الله. واخا ودي مرحبا، كول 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 ودي مرحبا ما شاء الله تبارك الله. ها انتم اللي بغاها توصيل داخل وخارج ارض الوطن حتى لباب الدار، مرحبا الف مرحبا، فعاله بامتياز ما شاء الله تبارك الله. راه ما يصبر لهاد الفرن في هاد الحرارة ما شاء الله تبارك الله. على اللي باغي ال bio، يا سلام. ها هي الخبز طلعت روعه ما شاء الله تبارك الله، يا سلام روعه ما شاء الله ديال الزرع. ها انتم الخير تبارك الله، الخير الخير ما شاء الله تبارك الله. اودي يعطيكم الله الصحة بجوج. عطاكم الله الصحة بجوج. صراحة. ولكن باش نستغناو عليها والو. ولا بد، راه ما تقولش راك مغدي وما تقولش راك ساكن في البادية الا ما كانش عندك الخبز ديال الفرنه. ما شاء الله، نعم ولدي. عندك طاي طاي. عطيك طيطايه، يلا دير له طيطاي. ضروري نسفوها غير من الجمر وصافي، ماشي شي حاجة. واخا ولدي، واخا واخا. طاي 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 طاي، صفوان ولفنا طاي طاي. سخونة صفوان، سخونة. شنو هو العود؟ تبارك الله الخبز ديالنا كيف يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. ضروري طاي طاي صفوان اراه. ها تا تا. الناس الجيل الذهبي. الجيل الذهبي يا صفوان، انت من الجيل الذهبي ولا لا؟ قبل ما نعدي شويش منه. شويش منه. يلا بالصحة والعافية، بالصحة والعافية. لالا غزلان ما عرفت شنو دارت لنا في الغداء، قلت لها شنو دارت لنا، قالت لها درت لكم واحد الشهيوه. يا اللي سلام. يعجبك. اخر طبق وقيله في العيد، اخر طبق. لا مازال خير. اعطاك الله الصحة. الخضرة sautée هي اللي كتعجبني، تبارك الله ما شاء الله، اعطاك الله البدن. قلت لكم زعما ضروري اللحم دخلوا مع الخضرة بحال هكا باش ما تضرناش وصافي. بصح تبارك خصوصا الله الوليدات عليك. الصغار اللي عندهم الوليدات الصغار راه غير كتضرهم. يا سلام. كندخلوا معاها هكا خضيره. لا جات واعرة والله الا جات واعرة. مفوره معاها. sautée دائما كنقولها الغزلان انا دائما، تبارك الله ما شاء الله. اللحم غزال تبارك الله البلدي. ما شاء الله تبارك الله. نقول لكم البلدي. والعطريه دقت دابا عاد دابا غزلان بانت لي واعرة، علاش؟ حيت فيها تبارك الله العطريه داكشي من السم والاعشاب. ضروري كنسوا شوية. هاجم ديالك، هاجم ديالك، هاجم كل ديالك. واحد خيره في دارو فقط. ما شاء الله تبارك الله. اول جنيه ديال العرصه هذا العام سنة 2024 بالقرعة ان شاء الله. اللي هي القرعة تبارك الله ما شاء الله. عرفتي هذه تجي غزلان غزاله، العسله ولا خصوصا دابا باقي شي شوية ديال اللحم ديال العيد، عرفتي كتجي يا سلام. كيقول لي ديرها لي مع اللحم غدا ضروري. ضروري ما شاء الله تبارك الله. شوفوا المشاهدين، شوفوا الخير ديال الله، شوفوا شوفوا عندنا هنا انواع واشكال. البارح جنينا شي حاجة القرع صفراء، شوف واش داروا شي حاجة دابا. شوف والفقوس دابا بدا ينقر، بدا ينقر غزلان تبارك الله ما شاء الله. نقرا محمد. بدا ينقر هو تبارك الله، راه شوف ها الفقصه. كبير. يا سلام الخير ما شاء الله تبارك الله. دابا هذه غير واحد 4 ايام ولا 5 ايام ها هي واجدة. ها هي القرع الصفراء، هذه قطعوها في الصباح. دلمه غزاله تبارك الله ما شاء الله، كديرها بالطصفر. ها هو شوفوا تبارك الله ما شاء الله، بالطصفر عمركم شفتوا القرع صفراء؟ كتحسبي في الصباح زعما صافي. كتيبس بالشمس. لا لا هذه القرع صفراء سبحان الله العظيم. courgette، اي courgette صفراء. دي كنا جبنا الزريعه عطاها الناس السي عبد الحميد وقيله، ولا جاب عمي رشيد وحيد فيهم. واحد فيهم. ال courgette صفراء ها هي ما شاء الله. ولا لا غزلان اليوم تهلات فينا وقالت لك غدير لنا كاسكروط في العرصه حدا هاد الفليفل وهاد المسائل تبارك الله، وهاد الخيار والفقوس والذرة والخير وكل شيء ما شاء الله تبارك الله. تبارك الله على الغالية، اش اخبارك؟ ايوا الحمد لله. الحمد لله، نبغيوكم تكونوا على خير وبخير دائما وابدا. الحمد لله. اللهم لك اشنو وجدت لنا لاله غزلان؟ صبر على يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، تبارك الله ما شاء الله. خفيف ظريف. راه لي عليا شي دكه، يا سلام عطاك الله البدن. راني نقول لكم دائما ودي عندي الحادقه خعيرون على هادشي، ولكن غنديروا فيديو خاص على هادشي ديال الحب والغرام والحياة السعيدة، وشكر الزوجة الطيبة تبارك الله عليك. وخلاص با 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 دكه، وش من دكه؟ طبيعة مش من طبيعة. هي هذيك. عطاك الله البدن الفنون، عطاك الله البدن.